السلام عليكم الحباب ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير هاني، اللهم لك الحمد. مرحبا بكم عندي في قناة عالم امان اسماء. دائما كنرحب بكم. اليوم جبت لكم فيديو جديد، طوطات جد ساهلين وجد رائعين، وان شاء الله باذن الله يعجبوكم. تابعوا معايا المقادير ديال العجينه، وكنعمرهم بكريم باتيسير وفواكه، وان شاء الله يعجبوكم. وما تنساوش ديروا لي لايك واشتراك وتضغطوا على الجرس ليصلكم الجديد مع كتب التعليق. وشكرا، بارك الله فيكم. بقاو معايا. نبداو على بركة الله. كنحتاجو هنايا 125 غرام ديال الزبدة، قبصة ديال المليحة، بيضة واحدة، 2 معالق 3 ديال السكر كلاصي على حسب الذوق، وهنا نصف كاس ديال الحليب احتياطي الا تجمعت لينا العجينه بلا ما نضيفوه، ما تجمعش لينا نزيدوها. عندنا الدقيق 250 غرام ديال الدقيق، ديما ديروا الزبده الدقيق تضربلوه. نبداو على بركه الله. هنا كنديروا 250 غرام ديال الدقيق، ودرنا عليه قبيصه ديال الملحه، ونضيفوا 125 غرام ديال الزبده. كما قلت لكم من قبل، الا ضربلتوا الزبده ضربلوا الدقيق. عندنا ديما 125 في 250، درنا 250 ديال الزبده، الدقيق نديروه 500. وهاد الطريقه ديال هاد العجينه كتصدق من اول مره تصدق لك. جربيها وان شاء الله تعجبك باذن الله. وهاد العجينه ما كنحتاجو ان ندلكوها، ما كتحتاج نهائيا الدلك، كتعمليها غير بالاصابع ديالك، تبقاي تنسجمي الزبده والدقيق حتى كيتعمل لك كلشي، ما تحتاجي لا تدلكيها لا حتى شي حاجه. صافي نبقاو على الطريقه، وتكون عندنا الزبده على درجه حراره المطبخ. نضيفو السكر كلاصي، نضيفو البيضه ديالنا، ونبقاو نخدمو بالاصابع ديالنا تنجمعو العجينه. تجمعت لينا العجينه هي هذيك، ما تجمعتش لينا كنضيفو هذاك نص كاس ديال الحليب، ماشي نضيفوه كامل، نضيفو واحد شويه منه تدريجيا حتى كتجمع لينا العجينه. الا ما تجمعتش لينا بلا ما نحتاجو هذاك الحليب، على حسب الدقيق، كاين الدقيق اللي كيشرب وكاين الدقيق اللي لا. من بعد ما جمعت العجين ديالي غنديرها في بلاستيكه ونخليها في الثلاجه من ساعه حتى لساعتين مزيانه. هي العجين ديالي تقريبا خليتها انا ساعه ونص، ساعه ونص في الثلاجه، خليتها حتى ساعتين مزيانه. صافي ندير بلاستيكه نقطعها، ندير وحده من التحت وحده من الفوق، ونبدا نسرحها بالمدلك ديالي. صراحه الطوطات كيجيو هائلين، كيعجبوا الكبار وكيعجبوا الصغار، كيجيو طوطات فاضيين. وهاد العجينه كونوا اكيدين الا تبعتوا هاد الطريقه تصدق لكم العجينه من اول خطوه. صافي درت هاد المولات ديالي الصغار الفاضيين، ما كنحتاجو لا ندهنهم لا بزبده لا نديرو لا دقيق لا والو، خليهم هكاك. كتسرحي العجينه من المدلك، كديري هذوك هاد المولات ديالك وتطلقي عليهم العجينه من الفوق. صافي وتعاودي شتي بهاد الطريقه كتصايبيهم بايديك باش كل وحده كتاخد العبار ديال العجينه ديالها. صافي كنقطعهم بالمدلك، وما تحتاجوش راك نعاودها بلا ما تحتاجو دهنوا المولات ديالكم، اكيد تحيدوا دغيا ما يحتاجوا لا دهين لا حتى شي حاجه.
صافي كنقادهم بإيديا الجناب اللي ما كاملش كنطلعهم كاملين وكنقادهم مزيان. ان شاء الله باذن الله يعجبوكم. صافي تبقاو معايا على هاد الطريقه تنكمل المولات ديالي كاملين. شوف على حسب المولات اللي عندكم. العجينه كنقسمها على جوج خطرات عاد باش هذوك اللي كيشيطوا ليا كنعاود ثاني ندلكهم بالمدلك ونفس الطريقه نصراحه بالمدلك ديالي. من الاحسن تقطعوا بلاستيكه كديروا وحده من التحت وحده من الفوق كتجيكم مزيانه ما كترشوا لا دقيق لا حتى شي حاجه. تحطوا المولات ديالكم وتسرحوا فوق منهم العجينه اللي سرحتوها بالمدلك. الطوطات جد ساهلين ومقادير فيهم صراحه في متناول الجميع. كتخرج تبارك الله هاد العجين هاد الطوطات الفردين كتخرج. صافي من بعد ندخلهم الفران. نكونوا مسخنين الفران من درجة نكونوا مسخنينه من قبل ونوضوا معاهم البال غير
شويه صافي كتخرجيهم، وقبل بعدا تقبيهم بالفرشاط بحال البيتزا، كتقبيهم بالفرشاط مزيان. صافي نتقبو الطوطات ديالي الصغار بحال البيتزا، نتقبوهم كاملين بالفرشاط، ونكونوا مسخنين الفران ديالنا، ونديروهم فشي لاطه نخشيهم في الفران، ونعضو لهم مع البال هذا غير كيطيبوا همايا، غيبداو يتحمروا شويه شادين فياصهم، صافي كنخرجوهم. بقاو على هاد الطريقه تقبوهم كامل اما بيتزا قلت لكم تقبوهم كاملين. وان شاء الله يعجبوكم. عندي هنا خديت الفايز باش نزينهم بالفايز وبكيوي، نتوما اللي بغيتو الديسير كامل كتزين بيه الطوطات، الديسير اللي متوفر عندكم ديروه. صافي الفايز من بعد ما غسلته كنقطعوه هكا بحال بهاد الطريقه، نقطعوه ونحطوه نوجدو بعدا. عندكم البنان ندوزو الكريم باتيسير ديالنا نعمرو به هاد الطوطات. هاد الكريم باتيسير ديال الحامض، وكيستعملوه حتى اللي عندهم الجلوتين هكا كياخدو هاد الكريم باتيسير. عندي نصف لتر حليب و3 معالق ديال السنيده، درتي 3 معالق ديال الكريم باتيسير، ديري 3 معالق ديال السنيده، ديرها فوق البوطه مهيله، وتبقاي تحركي تعقد لك كريم باتيسير. انا ما قدنيش نص ساطو ديال الحليب، زدت نص ساطو ثاني، لان هاد المقادير اللي بدات احتاجت ليا ايطو، هاد الطوطات كاملين خاصتني ايطو ديال الحليب. من بعد ما عمرتهم حطيتهم، زينتهم ما كتشوفوا بالفايز وبالكيوي عندي، نتوما ديروا اللي بغيتو. وان شاء الله هاد الطوطات دولي ينالوا اعجابكم، وصراحه كيجيو باردين وزوينين، الا درتوهم يبردوا شويه كيجيو رائعين والله. ايوا مع السلامه، وما تنسوش ديروا ليا لايك واشتراك وتضغطوا على الجرس ليصلكم الجديد، ونتمنى ديروا لي بارطاج اللي عجبتكم القناه ديالي. ورمضان كريم، وعليكم السلام ورحمه الله تعالى في فيديو جديد ان شاء الله.